شبابنا اليوم جبنا هذا اللي يصحوا له جلاب، اريد احدد بيه لحيتي، okay، واحدد بيه زلوفي. هذا واحد. اثنين، على مود تتعلمون ليش امشط شواربك. امشط شواربي بالخرماشه. حبيبي، امشط شواربي بيش؟ بالخرماشه، لان تدرون ثخان وعندكم علم. سيم مال دبابة بيش اعدلهن؟ اهيج اسم تقليمات يا اخي، يا اخي كل ذني الادوات، مالاتي باوحين، لان ما يمشي وياي مال مشط. وهاي هاك باع المشط، عندي مشط بس باع ايش راح يسوي المشط؟ باع هاي عود مثلكم، وهاي شلب خرماشه حجي. هاك هاي نظف بيه سنوننا المشط. الف رحمه على والديك، مفلي بيه حجي full number 1، الا اسوي لك اياهن number 1 ذني. اي مو تحديد بهاي. هاك باوع راح ابتلى ثاني. ايش تسوي ابو شاهين؟ السيارة ماشي عاطل. جاي احلق، اخذ حفر بيها. زين زين حفر وبعدين من اكمل اسوي باطات. عبي عبي عبي.